تذوب في الحلج وخفيفة طيبة spreads easily وايد سموث. أنا أخس ما عندي لأن الجبن it doesn't spread easily بتخزن الخبزة هاي شيء مثلا أقدر أتخيل أني أكله كل يوم وايد خفيف ابني هاي حبه فورش في فرق بالطعمة بتحسه بينته واثنيناتهم أتقل بتحسه شوي ملحة كتير ملحة أكتر من هيدي بكتير يعني هاي ما بتتاكل مع كل شيء This one yeah. Definitely Definitely yeah. Mm-hmm. I like خفيفة وايد خفيفة مش مالحة أهم شيء أوه لافاشكري بس لافاشكري إنه أنا معودة على المثلثات بس بالضبط This is creamy one nice نجربها for sure هلأ كمان أكيد الولاد. لا شيء غريب ما توقعت يعني